سلام خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. والفيديو تاع اليوم يلقاكم كامل مهنيين. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفة رائعة. اليوم نخدمو كيف نصنعو اللبن، نخدموه في الدار بشكارة تاع الحليب تاع 2500. تقدري تخرجي ريتلة تاع اللبن هايلة بنينة كيما اللي نشروها من عند الملبانة. هذه الوصفة راني معتمدتها، عندي سنين معتمدتها من عند الأم تاعي، ربي يحفظها ويطول عمرها. نديروها حنا عندنا ديزاني وحنا نديروها. كيف نديرو خياتي؟ بعد ما تشري الحليب تغسليها بطبيعة الحال، نفضوها باسكو يجي فيها الريحة. نفضوهم مليح، نغسلوها بليتو ونمسحوها نشفوها ونحطوها فوق الفريجيدار. نحطوها مدة يومين. يومين هي محطوطة فوق الفريجيدار. من بعد تجبديها فاش تعرفيها بلي شكارة تاع الحليب تاعك ديجا رابط. كي تقبضيها هكذا تحسيها منفخة فيها الفيد. خزروا هنايا فيها الفيد، هاي ليك، هاي تبان لكم منفخة، دارت النفس. هنا تعرفي بلي شكارة تاع الحليب تاعك راهي ولات رايبة، هي ولات رايبة، تقدري تستعمليها تستهلكيها. واش نديرو؟ دوك نولو للمرحلة تاع الصح باش نرجعوه. هي راهي حليب، مجرد حليب ثقيل. حنا باش نرجعوه للبن بنين كيما اللي نشروه ولا احسن. دوك نوريكم، دوك نبداو الطريقه كيف نستعمل. دوك نبداو نديرو طريقه التحضير، وهذا هو المكون الصحيح، ولا هذا هو الوزين تاعنا. دوك بهذا نخدمو به البن تاعنا. دوك هو دوكا راهو رايب. دوك باش نرجعوه للبن ويخرج لكم بنين. واش نديرو؟ نقبضو شكاره تاعنا، نفتحوها هاني قدامكم، نفرغوها. هاي ثقيله، هاي قدامكم. صدقوني يخرج بنين مع الكسيره سخونه. واش نقولكم خياتي؟ جربوها وردعوا لي بالخبر. رجعوا لي بعد ما نفرغوها هكذا. نقبضوا البغاميكسور هو اللي يخدم لنا اللبن. كيما عند الحانوت ولا الملبانه اللي يبيع يخدمها، يقعد توجور يقلب في هذا اللبن. حنا هذه هي الاداه تاعنا اللي تختصرنا في الخدمه. واش نديرو؟ نقبضوا نقعدوا نضربوا فيها مده 5 دقائق ولا 10 دقائق، لو ماكسيم 10 دقائق، ماكسيموم 10 دقائق. ضربيها وقعدي ضربيها. اسمحوا لي على الصوت. دوك ندربها مدة 15 دقائق ونولي لي. بعد ما ندربوه هاي لي كيفاه، هاو القوام تاعو. دوك نوريه لكم. بعد ما تدربيه هاو قدامكم، شوفوا. هاي لي خياتي بعد ما خليتها بردت باش يجي بنين. والنتيجة دوك تشوفوها قدامكم. شوفوا شحال خاطر شهيتكم في الجنة. هامليك صدقوني بنين هايل بالطعام، بالمسفوف يجي روعة. هاو قدامكم، شوفوا خياتي. ان شاء الله خياتي الفكرة تاع اليوم تكون نالت. وهنا يا خياتي امهات كل وحده راهي تربي عندها وليدها عنده سعله، كما نقولوا سعله من صدره توجعه، من حلقه توجعه. هادو هما الوصفات اللي جبتهم لكم وانا مجربتهم على وليداتي. يعني ما رانيش نعطيكم حاجات اللي كما نقولوا هكذاك بك. صدقوني البنات والله هادو ما كامل الوصفات جربتهم ونفعوني ايضا. وتانيك حاجه البنات، كل وحده اللي عندها وليدها يسعل جامي كشتي كي يكون يريق هكذا يشمخ صدره، ولا يشرب في الحليب في البيبغو يشمخ صدره، ولا مام الا درتي له رياقه ولا كيف راهو يشمخ صدره. عمرك الا تخلي وليدك صدره شامخ توجور ديري له سربيته من تحت، دفيها وحطيها له من تحت. البنات هذه تيفيتي تانيك السعلة. رانا في وقت الخريف وليداتنا يمرضوا، وليداتنا يسعلوا. انا في لي فيديو تاعي راكو تسمعوا وليدي ساعات يسعل، والله غنديرلو هادو الوصفات نفعوني ما شاء الله. ما كاش كيما دواء عرب، مام تديه للطبيب مام يعطيلو الدواء يتكالما برك. بصح هادو الوصفات والله يا البنات غير هايلين. قلت لكم تانيك تدبيره تانيك واحده اخرى. وليدك قلت لك نهار يتشمخ جامي تخليه مشمخ. وتاني حاجه البنات تفكرت باش ما تمدولهمش الحليب بارد.
كل ام راهي ترضع وليدها. شتي كي تعزي تتفنيني كاع ندوزو بهذه المرض. تقولي عييت نعطيلو عمرك عطيلو الحليب دافي دافي شويه للسخون، باسكو راني نقول لي عندهم السعله، باسكو هادو الامور هما اللي يعاونوه اللي كيما نقولوا يقووا على السعله تاعو. يعني كي تمديلو حاجه دافيه تسخنيلو صدرو بالزيت سخونه، هادو كاع يفيتيو الامراض لوليداتنا. ربي يشفي جميع الاطفال تاوعنا، والى الملتقى باذن الله.